عملت لكم كحك العيد. كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم. الكحك جميل جدا، شايفين شكله؟ يلا نفتح واحده مع بعض كده. شايفه الجمال؟ وهش وحلو قوي وخفيف، عجينه طريه وحلوه قوي، وتحبي تاكلي منه كتير. يا سلام عليه مع كوبايه شاي بقى. وانا عملت لكم قبل كده حلويات العيد على القناه، الكحك والبسكوت والبيتي فور والغريبه. مستنيه ايه؟ قومي يلا بقى جربيه.